واحد جوج ديال الصحاب، جوج خواتات، صحاب معروفين، هذا تعرف هذا تعرف هذا، وكانوا على علاقة قبل ما يتزوجوا، صحاب بعضياتهم. واحد تزوج واحد البنت، والاخر حضر لي العرس ديالو وحضر لي داك الشيء وكذا. ومن خلال الهضرة وخلال الكلام تيجلسوا في القهوه، قال لي ودي كنا خديتي اختها اللي صغر منها حتى هي راه. الاخر قال لي انا كرهت ناخذ اختها، ناخذ اختها صاحبي. قال لي اختها حتى هي راه عائلة مزيانه وكذا وكذا. زعموا شوية ودخل في القضية وهضر مع با ديك البنت اللي هو نسيبو. هذا الاول numéro 1 اول مشى هضر صاحبو تيدافع على صاحبو. numéro 2 الثاني مشى هضر لي مع داك نسيبو وقال لي راه الدريه الصغيرة بغى ياخذ هذاك صاحبي، وتا هو راه راجل ماشي زعما راه بدراعو خدام وهذا وعنده السكنة ديالو وكذا وكذا. ولا الضالين امين. حتى الاخر تزوج وبقاو عايشين. هذاك الاول اللي تزوج الاول عطاه الله واحد التويمين، عطاه الله جوج وليدات من بعد التويمين ولاو عنده اربعه، مزيان مزوج. الاخر ولد جوج، الدنيا هانيه، تيجيو عند بعضياتهم، تيمشي الاخت تمشي عند اختها، كاين حتى شي مشكل. بداو هذاك اللي عنده اربعة بداو تتخلقوا ليه مشاكل مادية، شوية تزير شوية مع اربعة الدراري، مع المراة ما خداماش، مع كذا، بدا شوية تيتزير. هاد التزير الراجل ما تيتزير وما تيبقاوش عنده فلوس كافيه للمعيشه، تيبدا الصداع، راه تنعرفوا هاد الشيء، تيبدا الغوات في الدار. تتقول لي جيب الزيت، تيقول له عاد جبتك الزيت انا، هو الزيت عاد جبتو لك، على فوقاش كيطرو؟ تقول له ولي طرو السيمانة. كيفاش السيمانة هادي؟ واش نتوما الزيت تشربوه؟ جبنا الملح معاك، الملح ما بقاتش ولا كيفاش الملح ما بقاتش؟ والملح هذا باكية جدك كيلو في هذه الملح، واش تاكلوا هذا الملح ولا؟ تيبقى الراجل من تيقدر فلوسه تيبقى ينات المراة وتيتهم المراة بان هي اللي ما عرفاش التدبير ديال البيت، وهي اللي ما عرفاش تحافظ على المواد الغذائيه، وهي اللي هي كلشي تنسبوا للمراة. surtout المراة كانت المراة جالسة في الدار، الا كانت المراة جالسة في الدار يقد يجي ويلقى الغدا ناقص، يقول واش درتي لنا دابا في هذا الغدا هذا؟ تقول لي هذا الشيء اللي كاين درت كذا ولا مالو الدجاج ما بقاش. كان الدجاج هو راه الدجاج راه لا اربعة ولا اربعة، ولا داك الحمراء ديال الخميس اللي فات هو في راسو باقي داك الشيء، هو باقي داك الشيء في راسو، باقي الخبز، باقي الطحين، باقي كل شيء، لان فلوسو تتقلال وفهمتي شي حاجة نقصات تتخلعوا شي حاجة نقصات. وكما تنقولوا تينسب داك الشيء للمراة وتيتهم المراة. انت نهار تيتنوض شي صداع وتيجيو عائلتها تيبقى يقول هاد الهضرة، انا لا هاد السيدة يديها متقوبه ويديها متقوبه، ولا عطيتيها ما كاينش، لا عطيتيها ما كاينش، او كي غندير معاها؟ واش انا اللي نجيبو طحنوا ليا؟ ديك النهار جبت لها الخضرة وجبت لها نتيمو الخير اللحم وجبها اللحم، هي جبت لك اللحم، هي مالك ما الدجاجة ديك المراة ما نسكيو ديال الغنمي مع الدجاجة. قولي قدام با قولي، وتقول هي راه هي اللي درنا بها الخميس، درنا بها اودي اش درنا بها الخميس؟ انا الشيطان تيقولوا العائلة ديالنا فيها وانت سالي شوية اوي حافظي شوية، خسر خسر خسر. ها هو تنوض داك جارتهم، ها هو مصطفى دابا انا رقبته جاب لي ديك النهار دجاجه والله العظيم درت فيها 3 ايام. ها هو ها يا مصطفى شحال لي خويا؟ تيبقى الاخر تيقول اش ديك الدجاجة لا الصراحة تقتصد تيغرقوا مسكينه هذيك اخرى اللي حدو قدو وتتوحل مع ذاك الراجل في المشاكل بحال هكا صداع. بقى هذاك خينا كما قلنا تتشد مع مراتو ديال خسرتي درتي شنو فين الصابون؟ لا الصابون ما بقاش كذا كذا، لانه تزير ان اربعة الدراري. علاش انا ديما تتعرفوني انا ما تنحملش دوك البياضات، انا ما تنحملش البياضات. البياضات هما العيال اللي تيولدوا بزاف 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 بزاف، دوك اللي هازه واحد هنا وجاره واحد اللور وتتعيط للبرهوشه زيدي زيدي الله يعطي ربك زيدي تحركي. دريه صغيرة هازه مسكينه واقفة معاها اربعة الدراري خمسة الدراري، سولها مالكي على هاد الدراري؟ اخويا باهم بغى الدراري، باهم تيقول لي ولدي ماشي شغلك غير ولدي ليا. وانا مشيت عند باه يقول لك واش غدير معاه دابا وتاخذ كينه وكل شيء وتتولد. انا ما هادشي ما تفهمتش ليا، انا ما تفهمتش ليا. هو تيتسمى وتتم والدراري تيتزادوا، هي عندها خطه ديال الدراري تزادوا باش ما يقدش يطلقها، خطه قالتها لها امها وامها قالتها لها عمتها، قالت لها قول لها تولد ليه باش يتقل، ولا تولد ليه باش يتقل الدراري. تيعاونوه على الولادة، تيقول لها ولدي، وتيقولوا الراجل انت مالك راه حنا نربيه، يلاه اسيدي راه لي انا نربيه، يلاه ما قدرش ليه اعطيه لي نربيه. ديك الهضرة الخاويه تيولي الواحد surtout في هذا الزمان. وحده تعرفها انا. تتسعى، وحنا كاع تنسعاو. الله، عندها كروسه رجليها ديال هكا، ياك؟ وعندها جوج دراري ولادها، واحد تيتلقى الناس من تيدوزو تدي ليه: سير سير عند الراجل سير. تيمشي يا خويا كذا تسعه. وواحد برهوشه جالسة بجنبها صغيره، ديما مسخه الدنيا تما بقشور الليمون، داكشي تيعطيوها الناس. هاد مشتا حامله عاوتاني. قلت لها: حامله، واش غدير؟ قلت لها: الراجل اش تيدير؟ اه اش تيدير؟ راه جالس، راه تيجي عندي هنا جلس معايا وينوض. وحامله ومعوقه وحامله وجوج دراري. راه هادو علاش تنهضر انا. تتلقاهم غاديين جارين قدامها ووراها وجاره وراجل بلا خدمه، ماشي معانا وماشي في هذا العالم، وما عارفينش اش جاي وما عارفينش هذا. وتتلقى داك الدري دابا نهار تتشوفوا مع امو تيسعى، مع امو مع باه غير تيسعاو، وواحد النهار تلقاو ولا بوحدو تليبيرا، ولا بوحدو شاد دكا وغادي تيدير ال solution، صافي غادي تيدور يجي الطوموبيلات: عمي عمي ادري ما باش نتغدى عمي. تعرفوهم، هذا ولد فلان، هذا ولد فلان، هذا ولد فلان، هذا ولد فلان. تعرف انا واحد مسكينه دابا في الزنقه، رقيقه وديما حامله، رقيقه وديما حامله، وتتولي الدري، تتخلي واحد الوقت الدري تيمشي في حالاته. سولت، قال لك لا، راه ولدت شي خمسة المرات، ولكن قال لك تتعطيهم الناس يربيهم، ودوك الناس تقول لهم بقاو نجي عندكم دوروا معايا. تيربيو الدري وتتقدروا عليهم باش يدوروا معاهم من شهر لشهر وداك الشيء. وهذا كما قلنا، نرجعوا للهضره ديالنا، ان الفقر والتسول تيخلقوا مجرمين. الدري لما تاخذ المراة وما تقري ما والديه باش يطلب به وتسعى به، لما تيكبر صافي لا مدرسه ما قرا ما هو، تيخرج يبقى يسعى بوحدو، تيخرج الاجرام، تيخرج التشمكير، تيخرج السرقات، يخرج يدير لنا مشاكل في البلاد. راهم دابا وليتي تشوفهم لا في كازا لا في الرباط، هذا تيمشيو جحافل، عرفتي؟ ولا une horde كما تيقول les Français، une horde، غاديين مجموعين خمسة ستة، غاديين يهزوا هذا ليمونه، يهزوا هذا، يضايقوا بنت، يديروا كذا، غاديين في الزنقه. هذاك نتاج داكشي اللي قلت لكم. هذا غلباتو مرتو بدوك اربعة الدراري، ولا معاها شد ليا نطلق لك، شد ليا نطلق لك، شد ليا نطلق لك. واحد النهار تيتزيدوا في الكوزينه، بدا تيضربها. تمشي عند دارهم: مالك؟ راه ضربني. تجلس 4 ايام، تيمشي يجيبها، تيجيبوها ليه، ولا الضرب ولا العنف وذاك الشيء. الخدمة عنده زادت ازمات. واحد النهار هو يشعل معاها، هو يضربها واحد الضربة في الكوزينه، طيح لها راسها ال potager، طرن طاح، ماتت والسلام. ماتت. اتي هزا ادير هادي خدام داز معاها كذا، هزا حطها فوق الفراش كذا. ولكن هو قبل ما يضربها وطيح راسها ال potager، عطاها قتله، اسلخها اسلخها. كانت دار خاوية، الدري ماشي تما، دار فيها اللي بغا، قتلها، حطها فوق الفراش. مشى عيط لمها، عيط لباها، عيطوا للبوليس. لما كانت في الكوزينة تطيب، انا جالس في ذاك البيت كنسمع طيحه، عيطت عليها: اه فاطمه، اه فاطمه، اه فاطمه. ما جاوبتنيش. دخلت تلقاها طيحه، دارت راسها مع ال potager وطيحه. هزيتها حطيتها، لقيتها ميته. زلقات، زلقات، واخا زلقات نديرو l'autopsie. واخا خويا يلا معانا. داروا البوليس المعاينه، تيلاحظوا بان شي معان مهرسين، شي طباسل مشتين تما، بانه كانت معركة وكانت ضرب وجرح. قالوا لي واخا هذه غا زلقت زلقت، يمكن زلقت وزلقت فوق ال potager، بقات تديرها، بقات تطيح الكوامل وبقات تطيح داكشي. دار المرا تلقاو عينه بان منفوخه، عندها الدم في نيفها، ضربات هنا ضربات هنا. جابوه وقالوا لي: ودي عاود التقرير ديال الطبيب وديك المعاينة اللي درنا، عاودينا اشنو وقع بالضبط، عاودينا عاودينا عاودينا. بقى تقول لنا طاحت ولا زلقت ولا كذا، عاودينا. ابا حطوا لكم القرائن الحجاج قدامه، هو يعترف، قال لي: المهم تخاصمنا، كنا تندابزو وانا ما نويتش، انا جيت نضربها ما نويتش ما نويتش، جات فيها الضربة طاحت كذا كذا. قدم المحكمه، الضرب والجرح مفضي الى القتل، الضرب والجرح مفضي الى القتل. ضربها الجرح هذا، ولكن الضرب كان ضرب مسبق، ديك الضرب ديال العين والنيف وكذا، ان كانت مدابزه ماشي كانت زرقاء. ثبتوا عليه، عطاو 15 عام ديال الحبس. امشى الحبس. السيدة داوها الروضه، الدراري بقاو ايتامى. ها تعدد ديال البراش في الدار اش تيدير، ها الازمة المادية اش تدير. مشى المحكمه، تحكم 15 عام الحبس. هذاك صحيبو اللي واخد اختو، اللي واخد ختها، داك الثاني نسميوه الثاني، واخد ختها. ما بغاش هذا الشيء هذا، قال لهم هذا الشيء ماشي معقول. ضرب البنت، وضرب البنت اصاحبي، حشومه كاع، مرته يقتلها وعنده الدراري، حشومه، ما خصوش يدير هذا الشيء هذا. انا والله ما نتفق معاه، انا غندخل محامي ضده. مشى دخل محامي ضده باتفاق مع مرته اللي هي اختها. وقف مع نسابو، الله ها هو وقف مع نسابو. كاين شي وحدين تيبغيو يبينوا نسابهم زعما كالرجوله وداك الشيء. انا عاود لكم واحد الخريجه، كان حدانا واحد الجار، وذاك الجار كان فيه شي شوية ديال في المدينة القديمة ساكنين، وذاك الجار شوية فيه المشاكل، الدراري تيلعبوا كره تيخرج ليهم، شي واحد تيهضر في الزنقة سير بعد من قدام بابي وكذا، وكان شوية بحال نقول اللي داز تينبح عليه هو بحال شي حاشاكم شي كلب واعر ديال شي واحد، غير اللي داز ينبح عليه. حتى هو كان غير اللي واقف ديال تما، سيروا بعدو منا، اجمعوا ديك الكره من تما، حيدوا كذا كذا كذا، فين فيه شبو. واحد المرة هو يداز مع واحد خيرنا في الجيران، ضرب واحد ولد الجيران، وهم خرجوا دوك الجيران تخاصموا معاهم ويدابزوا، دابزوا، جاو الناس فرقوهم وهذا وهذا وهذا. وداك الخير اللي دابز معاه هو اللي تخاصم معاه، بقى ضرب وجرح معاه، عنده واحد ولادو خايبين، واحد ولادو قنيتيه، واحد ثلاثة والو، واحد مع واحد ال cycliste، الاخرين غير جالسين، وعنده واحد ولدو داخل خارج للحبس على الضرب والجرح، وما كانوش حاضرين، ما كانوش حاضرين. من جاو في العشيه ساقوا الخبر بان بوهم داز مع ذاك الراجل، ولكن الجيران حيت كانوا صالحوهم وجروا الاخر عنقوه وجروا كذا، دخلوا عندهم قالوا صافي باكم راه دابز، انتم بعقلكم وانتم هذا. ناض واحد فيهم والله كون حضرنا ليه تنديروا ليه، نعرف الشيطان، سكتوا القضية. هو يجي واحد نسيبهم، يلاه خدا بنتهم، جا داك نسيبهم باقي عاقل عليه، عنده هاد البيكالا ديال ال course، دوك البيكالا ديال الدراجات ديال السباق ديالها، ديما تيخرج نهار الحد تيبقى يمشي بها، ورقيق تيبقى يمشي، بغا يغلط شوية الركابي وبغاش يغلطوا ليه، وديما غادي بديك البيكالا تيوسعنا في الدرب. هو يجي في العشية، جا في العشية عاودوا ليه، قالوا ودي راه فلان داز معنا. قال لي هو يقول لي، قال لي ودي راه، قال لمرتو انت ضربك شي واحد؟ قالت لي لا انا خرج غير فكيت، جريت امي وقعت بنتو تعايرني وجريتها ما ديتهاش فيها وهذا وكذا. هو نوض قال لي انا يتكرفسوا عليكم انتوما، انا هو يمشي خرج داق داق داق، وحنا عرفتي الدرب ناض غوات، عاد هو نسيب راه خرج راه مشى عندهم، ما يخرجوا دوك les pitbulls ديال الاولاد ديال الاخرين. اللي مالك كيفاش نتوما تعداو عند نسيب ما لقيتو رجال؟ وما يشدوه دو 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 تاع. والله العظيم باقي عاقل مسكين، مشات l'ambulance طاحت لي واحد بانطوفه من رجليه، تيقول عطيك بانطوفه عطية، وحطوها لي هنا فوق كرشو، طاحت داو في l'ambulance، جا البوليس داو جوج خوت دقوه وطحنوه. بغى يبين نسابو بانه راه زعما راه واعر، غندافع على نسابي وخا العافية طفات. مشى كلا واحد القتلة عطاوه، والمصيبة كحنا دخلوا للدار وطلقوه من سالو معاه حتى بان خرج من الدار، زاد واحد شوية وطاح كله دقدقوه. دخل مساخير بحال هذا اش دار؟ بغى يبين نسابو بانه راه تيبغي مرتو، راه تيجي من جهة نسابو، مشى دخل محامي على الاخر ضد الاخر اللي مشدود، دخل عليه محامي، المحامي تيقول ما قابلش الحكم ديال 15 عام، بغينا اكثر. والاخر تطلع عند المحامي ورجع وطلع وقته، لا 15 عام هذا، داروا استئناف على القضية، دار نقض الابرام كذا، بقات القضية في النقض والابرام، وما بين التحقيق ما بين الجلسة وما بين نقض الابرام داز لها واحد عام ونص. هاد الثاني اللي عاودت لكم عليه، واحد النهار رجع لدارو تخاصم مع مراتو، شاد معاها دابزت معاه، تيقولوا هزت شي حاجة في الكوزينة ضربتها به، ضربها بها، هو يعطيها واحد الراس، هو يضربها، هو يقتلها، ولا قاتلها حتى هو، ولا قاتلها، ولكن هو مطور. لما شاف راسو ضربها والمراة ضعيفة وماتت، مشى خدا داك الماء ديال الصباغه ديال الطفار وحلها فمها وكبوا ليها، حيت عارف داك الماء تينتحروا به، سم هذاك راه سم. انا ديما كنت نقول بعدو من ولادكم، بعدو من ديوركم هذاك الماء الصباغه. كبوا ليها الماء الصباغه في فمها ونعسها، وخرج مشى وجاب معاه واحد الشاهد وجا جمع الدار، بحال حل الدار، جمع واحد صاحبو تاع مدام ها فين كنتي ها فين، هو يدخل لقى فوق فراشها، ويلي مالها ما مالها، انتحرت هي، القرا حداها، خلي داك الشيء خويا عيطوا للبوليس، ما كاد عيط للبوليس، جا البوليس، قال ما خويا مرتي شوف كنا شاربه هذا، هو حاطه حداها، ها هما القرعة هي حاطه حداها، وشوف الريحة اللي فيها، مالها؟ قال لي انتحرت. علاش؟ والله ما عرفت علاش. ابداو البوليس في البحث، داو المراة، خداو ديك الهضرة الاولى ديالو بان المراة منتحره، داو ديك العينة ديال داكشي اللي شربات، داو القريعه، داوها الناس ديال مصلحة الجريمة اللي كانوا ديك الساعة تشخيص قضائي. داوها، تلقاو هذيك فيها les empreintes ديالو القرعه. تيقول لا، les empreintes ديالو انا هزيتها ما لقيتها، هزيتها ما لقيتها، ما علينا شيء. ولكن l'autopsie عطى، التشريح الطبي عطى داكشي حدو هنا. وباش تموت السيدة خصو يدخل les poumons، يدخل الريه، عاد تيدير لك المفعول ديالو. اما غير هنا السيدة مقتوله قبل ما تشرب داك ال produit. لقاو بان السيدة عندها كضبات وعندها ضربات. لاحظوا في المعاينة بانه راه كان واحد الصراع في الدار. جابوا بعض الشهود اللي قال لك سيدي ولات في الايام الاخرى ديما مشاده هي وياه، تسمعوا الغوات الجيران هي وياه، تراوت هي وياه وتيدابزوا وياه ديما ديما. السيد بولس كما نقولوا زيروه، ولكن الحجاج حتى هي راه تتزير، ماشي نقولوا زيروه بديك الطريقه، ديك المفهوم ديال زيروه بالحجاج داكشي. فاعترف بما نسب اليه، اعترف بانه راه دار هذاك الشيء باش يخبي ديك الجريمه. هم يعطيوه 30 عام، هو يوصل لصحيبو الحبس. قال لي لاباس، ما بيناتش. قال لي ما كاتب الله. هاد الخواتات مسخوطات. قال لي الصراحة لا عليك لا عليا. قال لي انت ما دير عليا محامي. والاخر عرفتي مدواز الحبس، حباس ضرب الطريق كيما تيقولوا محبسيه، داير بلاصتو في الحبس والكاميله. وهذا الاخر عاد جا جديد، هما يعاود دوك المحبسيه. قال لهم هاد خينا الخدمة اللي خدم مع هذا عيان، هذا يدير عليا محامي ضدي، هذا دير عليا محامي حشومه. وشوف امك فين تبات دابا. هما يصيروا الاخر تجي عندهم عائلته لاباس عليهم، تدور مع هذاك ما عنده لا فاميلا لا والو، مضروب 30. الاخر تيقول ان شاء الله نخرج في العفو، دابا ضربت خمسة ولا ما ضربت اربعه، ما عرفتش نضرب، غادي نضرب وان شاء الله العفو، المدير راه دايرني في اللائحه. الاخر عاد بدا 30، خصو يضرب الثلثين. وتيعاود واحد كان مشدد معاهم، قال لك النهار كله هو تيضغط عليه. مسموم انت، انت شمات، انت ماشي راجل. بحال داروا معاها فيما يجلس يقول يا بلاصتك هذيك، ونوض قاعد بنادم، نوض قاعد سير. دا مسكين قال لك شي محاولة انتحار فلت منها، بغى يقتل راسو كاع. لاحظنا راك تيهضر مع واحد مجنون، قال لي بغيت نخرج نشوف غير المدينه. قال له بغيتي تخرج من المدينه، ضرب راسك ويدوك للسبيطار وشوف المدينة في l'ambulance. قال له كلشي ديرها، تيديروها شي وحدين، تيضرب راسو باش يخرج يشوف المدينه. تنقول هاد الشباب ديال اليوم راه واحد النهار الله يحفظ واحد دخل الحبس وجلس في الحبس تيتشهى يشوف المدينه، يشوف الناس دايزين ويشوف. حيت الحبس ما تشوف لا مدينة لا والو، تشوف غير دوك الوجوه اللي بحالك، دوك وجوه الحبس اللي تيشوف فيه. وجوه الحبس وانا عشت معاهم في حبس سنطرال في قنيطره لما كنت ندير ملفات، وجوههم راه ما فيش الابتسامة ولا فيها الرحمة ولا فيها الضحك. حتى الهضرة ديالهم راه ماشي ديال الرطوبة وديال ديال خويا مالك بنادم شنو انت معايا ولا تهضر معايا. اذا الشيء اللي داز قال لي السلام عليكم، تيقول السلام عليكم، تقول له وعليكم السلام اخويا، السلام عليكم، بقات السلام عليكم. ما عاق بها انا. كلشي تيكيفوه، كلشي تيكيفوه خايب، الشر تيدور. تيبقاو يتمناو يخرجوا اللي يشوفوا المدينه. وباش غيخرج يشوف المدينة خصو يشرب شي حاجة مسمومة ولا خايبة باش يشدوا الرجع، باش يهزوه l'ambulance تيمشي للسبيطار. كنا تنديوهم، والله العظيم كنا تنمشيو معاهم escorte ديال les prisonniers، الخفر ديال السجناء، تنهزوهم الحبس سنطرا في واحد الوقت. راكم تتشوفهم تيزك الطوموبيل غادي مساج، تيديهم للسبيطار باش يداواو. عرفتي تينزل داير ال menottes، تيبقى في السبيطار، ها تبقى يقول ويلي يا خويا الدنيا هاني يا حبيبي، الدنيا بخير. من تنوصلو تنجلسو تنقول لهم شوف، وخلينا نجلس شويه، غادي يشوفني، خلينا وغنتنفس شوية صاحبي. تيولي الواحد يبغى يتنفس شويه، غيخرج للمدينه. جرح راسك لا بغيت تخرج تشوف المدينه، مرض لا بغيتي تشوف تخرج للمدينة تشوفها. شحال غتشوفها؟ غتشوفها نص ساعه، غتخرج من تما السبيطار. وحتى السبيطار تيسربيو المسجون، يسربيو هو الاول، هاك دخل يستربيوه من السبيطار، يستربيوه ويردوه. بقى يشوف غير من داك الجاج غادي بيه، تيشوف من داك الجاج، من داك الشبيك تيشوف المدينه، تشوف الطوموبيلات والناس غاديين، شي تيهضر شي يضحك. عاد ديك الساعة تيشدوا البكيه وتيندم. لما تيرجع تيدخلوا لذاك البيت تيسدوا عليه. تنقول الشباب ديال اليوم عندك تصحاب الحبس راه فيه اللعب وما فيش اللعب. هذا الشيء اللي وقع لهذا ما حيلته الحبس الطويل اللي خدا 30 كيلو كما تيقول الحبسيه، 30 عام هي 30 كيلو. ها طيح بطانه ديال مرته، ما حيلته لذاك نسيبو اللي مجد عليه بالقوة وبالمعارف، والحبس عنده قليل، خدام عليه النهار كله، تقول هذاك راه مشموت مشموت، شماته شماته، كلشي واخد عليه. هذا ما الله اش واقع عليه في الحبس دابا، واش باقي حي ولا مات ولا الله اعلم. وشوف المكاتب، البنت الاولى تقتلت، قتلها رجلها، والثاني قتلها رجلها، كل اخر لقى محايد، من اخر قتل مرته محايد، لا هو مشى تيغرق فيه، تيغرق فيه، تغرق حتى هو غرق. تصحاب قال الاخر ما عرفش يضرب، ضرب مرته بالجهد، انا غنضربها غير بشويه، مرته ضعيفة هذيك شوية قبلت لي بين يدو. الله يخرج العاقبة بخير.